إذا شفنا في الحصة اللي فات كيفاش نخدمو في سيماتيك ماناجر. قلنا أول حاجة كنديرو واحد الدوسي اللي كنسميوه شي سمية اللي غنعقلو عليها، هو فين غادي نسجل البروجي ديالي وكنلونسي لابليكاسيون سيماتيك ماناجر. هاد المراحل هادو درتهم. اللي بغا يشوفهم يعني بتفصيل أكتر رجعوا للفيديو اللي فات. دابا غادي ندير واحد لو نوفو بروجي. غنمشي فيشي نوفو، سميوه مثلا غراف سي دو مثلا، وكنجي هنايا وكنقلب على داك الدوسي اللي بغيت نسجل فيه. دونك انا درتو مثلا في البيرو، سميتو اكزيرسيس دو، فوالا هو هذا. اوكي، من بعد هادشي كندير لا كونفيغوراسيون ماتيريال. دونك قلنا لا كونفيغوراسيون ماتيريال شناهي، هي كنقول البيسي ديالي اين اوتومات غادي نتعامل معاه. كنمشي لانسيرسيون ستاسيون، كنختار مثلا نختارو لا ستاسيون سيماتيك 300. فوالا، كندير لا كونفيغوراسيون ماتيريال، دونك كندير اوفرير. ودابا هنا كنبقى ناجوتي لي زيليمون اللي كيكونوا هاد لا ستاسيون هادي. قلنا اول حاجه كنبداو بهاد البروفيل لي سوبور. هادشي هذا كله شفناه الحصه اللي فات، يعني في الفيديو اللي فات التفصيل ممكن دائما ترجعوا تشوفوه بالتفاصيل. كنشوفو عاوتاني لاليمونطاسيون، ها هي اي وحده فهادو. ومن بعد كنختار لونيتي سونترال ولا البروسيسور. دونك نختارو هذا 314 سي دو بي ان تي بي. فوالا، كبر هاد لاباج باش يبانو ليا. دونك هنايا قلنا داك لادغيساج بيرسوناليزي الا بغيت نديرو باش يبقاو يبداو ليا لي زونطري بزيرو و لي سورتي بزيرو، كندوبل كليكي هنايا وكنحيد لا فالور باغ ديفو، وكنديرهم كيبداو لي زونطري كاملين يبقاو يبداو بصفر. نفس الشي بالنسبة لهنايا، و لي سورتي تا هما. فوالا، دونك دابا ساليت لا كونفيغوراسيون ماتيريال، وكندير هنايا sauvegarder enregistrer et compiler. فوالا، كنسد هاد لاباج. من بعد هادشي هذا كنديكلاغي لي زونطري و لي سورتي اللي عندي. دونك في لا طابل دو منيمونيك، دونك على حسب الجراف سيت اللي غنخدمو عليه. دونك الجراف سيت هو هذا اللي غنخدمو اليوم. دونك اللي جديد فيه اللي غنحاولو نشوفو هو فيه اون تومبوريزاسيون. دونك من بعد المرحلة جوج تتبقى واحد 10 سكوند كيفاش غادي نبروغراميها. دونك قلنا هنايا في لا طابل دو منيمونيك شنو كندير، نديكلاغي لي زونطري و لي سورتي اللي عندي. بالنسبة لي زونطري عندي اس زيرو، نعطيوها مثلا لادغيس او زيرو بوان زيرو، اس ان نعطيوها لادغيس او زيرو بوان ان، وعندي اس تروا او زيرو بوان دو. فوالا، بالنسبة لي سورتي اللي عندي ثلاثة عاوتاني. عندي اش نعطيوها ا، دونك كوم سورتي نعطيوها ا زيرو بوان زيرو. عندي كا ام واحد نعطيه ا واحد زيرو بوان واحد. وعندي كا ام جوج. دونك فوالا هادو هما لي زاكسيون اللي عندي، ثلاثة ديال لي كابتور انغوجيستري. دونك دابا غادي نبدا نساوي البروغرام ديالي. كنمشي للبلوك او بي ان، دوبل كليك كنختارو، كنتاكدو انني عندي هنايا لونغاج كونتاكت. اوكي، دونك دابا غادي نبدا نكتب في البروغرام ديالي. قلت لكم ديك المره باش كاين اللي يقدر يوقع واحد المشكل، كان كيبقى ينقز لي باج الاخرين. دونك كنحيد هادو، دونك هاد لي زانفورماسيون سور لي منيمونيك و هادشي هذا كنحيدو.
تاع كومونتير ولا ما ندير بها. دونك هادشي هذا المشكل راه ماشي كلشي يقدر يوقع ليه، وإلا وقع ليكم هذا هو الحل ديالو. إلا مثلا كتكتب شي حاجة وكدير اونطخي وكينقز لك لشي صفحة أخرى، دونك هذا هو إلا بغيتو تقولو الحل. دونك دائما قلنا كنبداو بالانيسياليزاسيون. اش كندير في الانيسياليزاسيون؟ كناخد شي ايطاب اللي ما نستعملش ام 100 مثلا بوان زيرو ام 100 بوان زيرو، وكندير هنايا واحد لو فرون مونطون ديتيكتي ان فرون مونطون هنا. دونك هاد السطر دائما كيتعاود هو كندير فيه ام 100 نقطة واحد. هاد السطر هذا حفظوه لأن دائما تبقاو تستعملوه في هاد اللوجيسيال. وهنا كندير سيت ديال لا بروميير ايطاب، ليطاب انيسيال اللي هي مثلا نعطيوها لادغيس ان زيرو بوان زيرو. فوالا، ندير ان نوفو ريزو وندير دابا ليفولوسيون ديال الجراف سيت من مرحلة لمرحلة. دونك ملي تنوصل للمرحلة زيرو ام زيرو بوان زيرو و تندير البوطون اس زيرو، اس زيرو، اشنو غادي يوقع؟ كنشعل ليطاب اللي بعدها اللي هي ليطاب واحد، نسميو ام واحد بوان زيرو. واش كندير ليطاب زيرو؟ كنديزاكتيفيها. دونك اللي بان راه كنمشي بسرعه ولا مفهمش ملي كان شي حوايج كيفاش كندير لهم، يرجع للفيديو الاول لان فيه كاع هادشي اللي كندير دابا بالتفصيل، كل حاجه شناهي وبالتفصيل. دونك دابا شفنا ملي كنوصل للمرحله زيرو اشنو غادي يوقع. فاش نوركو على اس زيرو كنشعل الواحد اللي بعدها وكنطفي الزيرو. نوفو ريزو، من بعد دابا فين وصلنا للواحد. ملي كنوصل للمرحله واحد ام ان موان زيرو ياك، وكندير دونك هنايا واحد الملاحظه بسيطه باش مبقاوش تضيعوا الوقت. ممكن ديروا كوبي كولي مثلا، بحال دابا لا فورم ديال هاد السطر هذا كتشبه لا فورم ديال السطر اللي من بعد منه. عندي شرط واحد من مورا ليطاب، دونك بلا ما نبقى ندير هاد لي سامبل كاملين وكنشد هادو ندير لهم كوبي بكونترول سي ونجي هنا وندير كولي. اتونسيون خصني نمسح هاديك اللي كاينه بعداك، ماشي نحيد هادي ندير كولي كونترول في ونبدل غير السميات. دونك دابا هنايا قلنا وصلنا لام واحد، الشرط اللي بعد منها هو اس واحد. ها هو اش كيطرا، كنشعل جوج المرحلة جوج ام دو بوان زيرو وكنطفي الواحد ام ان بوان زيرو. فوالا، دابا ملي كنوصلو ليطاب جوج هنايا اللي كاينه شي حاجه جديده غنشوفوها اليوم هي لا طومبوريزاسيون، كيفاش نبروغراميها. دونك ليطاب جوج هي ام دو مثلا بوان زيرو. ملي كنوصل ليها اشنو غادي يطرا؟ دونك هنايا اول حاجه كطرا انني كنشعل طومبوريزاتور. دونك مع كنوصل ليطاب مع كنشعل الوقت كيبدا يحسب، يعني لا طومبوريزاسيون داك الطومبوريزاتور كيبدا يحسب هذيك 10 سكوند اللي بغيت نبروغرامي عليها. اون فوا كتسالى اشنو غيدير؟ غادي يطفي هاد ليطاب جوج وغيدوز ليطاب اللي موراها اللي هي 3. دونك هنايا كندير الشرط اللي غادي يخليني ندوز من ليطاب جوج لانني نشعل ليطاب 3 ونطفي جوج، هو لا بوبين ديال الطومبوريزاتور نسميوها تي ان. مازال مبروغراميتش الطومبوريزاتور. دابا هاد تي ان كتقول ليا غير فاش تسالى ديك 10 سكوند اللي غادي نبروغرامي دابا كندوز فين كندوز لهنا. اش غندير؟ سيت ديال ليطاب اللي بعدا ام 3 وريسيت ديال ام جوج. فوالا،
دونك هنا كنقول ليه فاش نوصل للمرحلة جوج وتنتهي ديك المدة ديال 10 سكوند، انا مازال ما بروغراميتهاش. دونك هاد تي هادي بحال قلتي داك لو كونتاكت اوفير اللي كيتسد فاش كيتسالى الوقت ديال التومبوريزاتور. اش غدير؟ شعل ليطاب 3 وطفي ليطاب جوج. دابا غادي نبروغرامي دابا التومبوريزاتور مع كنوصل للمرحلة الجاية ليطاب جوج ام دو. اش غندير؟ غادي ندير اون باراليل، غادي نشعل واحد لابوبين ديال الوقت. ها هي. دونك غادي نقلب عليها كاينه هنايا temporisation. فوالا الدوسي فيه temporisation ونخدمو بهاد اس او. فوالا. دونك شنو كندير الفوق؟ تندير السميه ديال التومبوريزاتور. دونك انا خدمت التومبوريزاتور تي ان هو، ولتحت كنبروغرامي الوقت. كيفاش كنبروغراميه؟ كنبروغراميه بهاد الفورما هذا اللي غتشوفو دابا. دائما تندير اس ياك 5 تي دياز وكنكتب المدة. مثلا هنا عندي 10 سكوند 10 سكوند. فوالا اونطخ. دونك شنو كيعني دابا هادشي هادي اللي بغينا نفسروه؟ دونك ملي كنوصل للمرحلة جوج ام دو اش كيوقع؟ كندوز لو طومبوريزاتور تي ان كيشعل، كيبدا يحسب، تيبدا يحسب على الكونتاكت ديالو اللي هو هاد تي ان. دونك الطومبوريزاتور هو هذا. مع كتوصل للمرحلة ام دو كيشعل هو وكيبدا يحسب 10 ديال الثواني. ملي كتسال 10 الثواني اش كيوقع لهاد لو كونتاكت اوفر؟ كيتسد. ملي كيتسد كنشعلو ليطاب 3 وكنطفيو ليطاب جوج. دونك هادي هي كيفاش نبروغرامي اون طومبوريزاتور. دائما مره نبقى ندير انغوجيستري باش متضيعش ليا الخدمه ديالي. دونك ندير ان نوفو ريزو، سطر واحد اخر، نكمل ليفولوسيون د غراف 7 نوفو ريزو. دونك شنو بقى ليا؟ بقات ليا من 3 ل 0. دونك انا نفس الفورما ديال قبيله نديرها كونترول في نبدل غير السميات. دونك انا منين نوصل داكشي اللي ديجا كوبيت قبيله غنبدل ليه غير السميات. منين نوصل للمرحله 3 ام 3 الشرط اللي بعدها هو اس 3. اشنو غندير؟ غادي نشعل ليطاب لي مورا 3. مورا 3 كنرجعو للزيرو وكنطفي ليطاب 3 0. دونك ليفولوسيون ديال الكراف سيت حنا دابا درناها كامله. شنو دابا غادي ندير؟ غادي ندير لي زاكسيون هما اللي بقاو ليا. نوفو ريزو بروغرامي لي زاكسيون ديالي كل وحده بوحدها. شنو هي لاكسيون الاولى؟ مثلا اش. دونك كنجي هنايا ناخذ هاد بين قوسين البوبين هنا ندير فيها اش. فين كاينه دابا هاد اش؟ دونك كاينه اولا كاينه في ليطاب واحد. غندير بحال هكا ام واحد نقطة زيرو. وفين كاينه تاني؟ كاينه معاودة في ليطاب الثالثة. دونك هنايا غادي نحاول نجي من هنا ونديرها اون باراليل معاها. دونك ليطاب 3 ام 3 بوان زيرو ونسد هنا الباراليل سوا نجرب بلا سوغي. كنجرب بلا سوغي راه فوالا. اولا نكمل الباراليل ديالي بالبوطون اللي كيكمل من الفوق. دونك وصلنا ليطاب واحد كتشعل لاكسيون اللي فيها اش. وصلنا ليطاب 3 راه كتشعل اش. ندوزو لي زاكسيون الاخرين. نوفو ريزو لاكسيون الاخرى اللي كاينه كام 1 دوبل كليك. كام 1 فين كاينه؟ كاينه في بلاصه وحده في ليطاب واحد اللي هي ام واحد بوان زيرو. ام واحد بوان زيرو واخر وحده. دونك ليطاب اللي لاكسيون اللي موراها عفوا كام 2 فين كاينه؟ كام 2 كاينه في ليطاب 3. دونك منين نوصل ليطاب 3 ندير لاكسيون كام 2.
فوالا دابا ساليت لا بروغراماسيون ديالي كاملة. دونك لينيسياليزاسيون، ليفولوسيون د الغراف سيت كيفاش كيدوز من مرحلة لمرحلة، و لي زاكسيون. دابا اللي غادي غندير لا سيمولاسيون. دونك قلنا كنمشيو لهنا كنشعل لوطومات فيرتويال. غادي ندير هاد البوطون باش يبقى ديما باين، واخا نبقى ندوز من الصفحة للصفحة يبقى باين. ودابا اللي غندير غادي نصيفط هاد لا ستاسيون اللي عندي هادي، غنصيفطها كاملة لوطومات فيرتويال. دونك كنجي كنسيليكسيونيها وكندير شارجي. وي وي دونك دابا راه تشارجا. دونك بغيتو تعاودو تشارجيو هاد لو بلوك هذا اللي هاد البروغرام باش تأكدو شارجيو، سينو راه ماشي يا هو راه إلا اكزيست ديجا راه كاين، ماشي ضروري. الا درنا فيه شي تغيير ولا شي حاجه ديك الساعه ممكن نصيفطو. ودابا غادي ندير لا سيمولاسيون ديالي. دونك ندير نهضر هنايا باش يبان ليا السطر اللي شاعل، وكندير ران. دونك بالنسبه لي زونطري و لي سورتي هما راه كاينين عندي هنايا بلا ما نعاود نزيدهم. باش تشوفوا ملي كنزيدوهم رجعوا للفيديو اللي شفنا الحصه الفايته. دونك ران ها هو دابا تلونسا، ها هو دابا وصل فين كاين، ها هي شاعره بالخضر ليطاب زيرو. غنورق على اس زيرو. شكون هي اس زيرو؟ دونك هنايا ها هي اس زيرو نورك عليها، مع غنورك عليها غادي تشعل ليطاب واحد وغيشعلو جوج لي زاكسيون اش و ك ام ان. هانتوما شوفو من ردو البال، فوالا هما شعلو. ها هي اش، ها هي ك ام ان. حتى في السطر ديالهم هنا راه غتلقاوهم شاعلين بالخضر لي زاكسيون، فوالا. دونك هنايا انا دابا فين؟ في ليطاب واحد. دابا ردو البال، مع غندوز ليطاب جوج غنورك على اس ان، غندوز ليطاب جوج غيطفاو لي زاكسيون وغيبدا الطومبوريزاتور ديالي كيحسب 10 سكوند. ها هو دونك الطومبوريزاتور تلونسا مع غتسالى 10 سكوند. هي 4 3. ها هو شعل ليا ليطاب 3 ولي زاكسيون كاينين في ليطاب 3 هما شعلو. دونك دابا اللي بقى ليا هو انني نرجع للزيرو. دونك هنا غنورك على اس 3. اس 3 هي هادي، كنطفي هذا. اون فوا نورك على اس 3 راه غيطفاو لي زاكسيون اللي شاعلين هنايا وغادي نرجعو للبداية. فوالا انا رجعت ليطاب زيرو. كنسالي كندير ستوب، كنحيد هاد النظر هادو. ممكن نسد لوطومات فيرتويال، نون بلا ما نسجل لوطومات فيرتويال. كاين البروغرام ديالي راه غادي ندير ليه كونترول اس باش يتسجل. دونك هانتوما شفتو دابا كيفاش نديرو لا بروغراماسيون ديال اون طومبوريزاسيون، ياك؟ دونك اللي غادي ديروه هو انكم حاولوا ترجعوا لدوك لي زيكزارسيس اللي كنا درنا في الجراف سيت، بحال ديال هداك ديال لي بيدون دويل راه فيه طومبوريزاسيون، وواحد اخر تا هو كنا درناه ديال بيرسوز ا كولون كنظن. المهم رجعوا ليهم وحاولوا تبروغراميهم بجوج